بسم الله الرحمن الرحيم. لو نتسكر هوز المكنسة كيف نفتحه؟ الطريقة نجيب ملعقة ونفك هنا، نضغط هنا ونضغط هنا علشان نفك الرأس هذا، وبنفس الوقت بعدين نفك الجهة الثانية هنا نفس الشيء، نضغط بالملعقة أو سكرو هنا ونسحب شوي الهوز، وبعدين نضغط هنا ونسحب الهوز. بنشوف بعد ما فكينا هذه الأوساخ سواء هنا أو في نص الهوز، فكينا طبعا من الجهتين زين. فكينا القطعة هذه والقطعة هذه، بعدين ايش نسوي؟ نجيب عصا وندخلها من جهة حتى تطلع لنا الأوساخ بالطريقة هذه. ندخلها زي كذا ونطلعها من الجهة حتى أي أوساخ موجود داخل تطلع إلى آخر شيء. نواصل نضغط هنا، شايفين كيف الطريقة زي كذا. كذا أي أوساخ موجودة تطلع برا إلى حد ما يطلع العصا من الجهة الثانية كذا، نضمن ما في أوساخ. ونرجع نركب القطع، طبعا ما في فرق بين الجهة هذه والجهة هذه، ونبدأ نركبها. تركيب سهل، بس نكبسها وتركب زي كذا. نضغط عليها شوي، بس أنا أصور تصوير. ركبت من هنا ومن الجهة الثانية خلاص راكبة، ونفس الشيء هنا. نفس الطريقة.